بسم الله والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا رسول الله. السلام عليكم، كي دايرين مع صحيحتكم؟ عواشركم مبروكه بالصحيحه والسلامة وجميع المتمنيات وطول العمر يا رب العالمين. بلغنا وبلغكم رمضان لا فاقدين ولا مفقودين ان شاء الله باذن الله الحبيب الكريم. المهم اليوم غنحضر، مرحبا بكم معايا فيديو جديد، نحضر معكم العسل اللي غنخدموها المعسلات. عندي هنايا 5 يترو ديال الماء، 4 كبيته هي اضغلي والخامس هو هذا باش عبرت انا بالقرعة ديال الماس. نخلي الماء ديالي تيغلي وغنخوي فيه، غندير 5 يترو ونص ديال الماء. وبالنسبة للسنيده غنصوب، نزيد هذا النص. هانتوما درت 5 يترو وهذا النص، نخليوه تيغلي باش السنيده ديالنا ما تحجرناش. غنضيفوا عليها 11 كيلو ديال السنيده. انا بغيت نطيب العسل ديالي بخطره باش نخدم بها المعسلات. عندي هنا 2 عويدات ديال القرفه ها همايا، عندي حمضه حامض درت وحده بهذا الحجم هذا، ودرت برتقالة يعني التشينه. غنديرهم ان شاء الله ملي يغلي لي الماء ديالي. بسم الله، راني شاعله البوطه عليها مجهده، ملي غتبدا تغلي غنقص عليها باذن الله الحبيب الكريم. نخليها حتى تغلي ونكمل معكم. هانتوما البنات من بعد ما غلى لي الماء خليوه حتى يغلي بحال اللي غنعمرو اتاي. انا درت هاد الكمية هادي كبيرة، هي اللي طيب ويعاود وما غنطيبهاش في كوكوط، يعني نطيبها غير في طنجره عادية. وانتم يمكن لكم تقسموا المقادير ولا تضعفوهم اللي عجبكم. ها هي 5 كيلو الاولى. بسم الله بسم الله بسم الله، الله ويسر يا حبيبي ولا تعسر. هذه ها الكيلو الثاني هي 6. هذا 6 كيلو خصنا هي كتغلي. انا غنكمل معكم سنيده، مازال ما درت كلشي، غنحركها باش ما تحجرليش لتحت. علاش كنديرو الماء غليان؟ باش كيساعدنا فيها تذوب دغيا. السنيده ديالنا كتذوب دغيا وما كتحجرناش لتحت، يجي لنا من نطفو على العسل تولي لنا كي سنيده كرميله. وهذا قسم الرمي حتى حاجة، هذه البقية ديال السنيده كتبقى هنايا نزيدو نحطها. هي واحد المعلقة كانت فيها داك ال sachet. واخا معليش، واخا الفيديو غيجيكم طويل وممل. ها 3 كيلو كنا كبينا 5 كيلو 6 كيلو، وهذه هنايا 3 كيلو. هي شحال؟ 3 9، باقي لنا 2 كيلو في الكرتونه. هذه شريتها عبار وأخرى شريتها لان سخرت غير البنيته، كل مرة كتجيب لي مسكينه بشوية باش ما تجيهاش ثقيلة. واخا تما 9 كيلو. يمكن لكم ديروها بسكر سنيده، يمكن لكم القالب، يمكن بالسكر ديال القالب، بالمرص، اي حاجة. تطحنوا غير العبار ديال الماء، يعني كل كيلو سنيده كنديروا فيه نص يترو د الماء. هذه عندنا هنايا سيدي 2 كيلو، ها هي هو الاخر ديالها تيكون فيها العدد، ها هو 2 كيلو على 9 كيلو هي 11 كيلو. بسم الله. دابا البنات غنبقى نحرك فيها، نزيد هاد حمضه درتها مكموله قطعتها هي والتشينه، وحمضه عصرت على الماء ديالها. نبقى نحركها حتى تطلع فيها الغليه، لان واخا كان الماء غليان بعد ما درنا السنيده غتبرد الماء، غتبرد له الغليه ديالو. خصنا نحركوه باش ما يلصقش في القاع الطنجره وتولينا محجره. نحركوه هكا تغلي ونتلاقاو ان شاء الله نكملوا المراحل باذن الله الحبيب الكريم. هانتوما من بعد ما طلعت الغليه فيها، نتمنى يكون بالكم راه كتغلي. دابا غنحسبوا لها ان شاء الله من 2 سوايع ونص حتى 3 سوايع، لان علاش ماشي في الكوكوط وكمية كبيرة. اللي بغى البنات يصاوب قل من هادشي هذا يقسم المقادير. بحال دابا انا عندي هنايا 11 كيلو و5 يترو ونص الماء، يدير 5 كيلو ويدير 2 يترو ونص الماء. الا دار 11، هذه بالنسبة ل 10 كيلو، الا دار 11 كيلو غيقسم عاوتاني ديك النص يترو غيقسمو. ندير 4 يطرو في نص كيلو ديال سنيده. انا هنا المهم دايرة 11 كيلو ديال السكر سنيده، ودايره 5 يطرو ونص الماء، حمضه معصره وحمضه مكموله وبرتقاله. نخليهم 2 سوايع ونص تقريبا على حسب الجهد ديال البوطه الوقت. وملي غطيب غنوريكم الطريقة ديالها باش كتعرفوها طايبه. دابا هي كتغلي، نخليوها كتغلي، ما نحركوها ما والو، قليل فاش ندوزو يدينا فيها بحال هكا، حيت الا قوينا فيها التحراك راه عطينا ال couleur، هي مازال ما طابت. هانتوما البنات، نسيت ما قلتلكمش، خصنا نغطيو الطنجره ديالنا حيت الطنجره راه كبيره. انا دايرة غير في النص ديالها باش ما تطلعناش تفيضناش، دير لنا كشكوشه وتفيض، ولكن في نفس الوقت باش ما تبخرش ضروري كنغطيوها هكا، نخليوها واحد البليصه ملي تخرج الهواء باش ما تفيضليش. صافي، وصلاتو عندي باش ما يتبخرليش الماء قبل طيب لي العسل. احنا رجعنا معكم البنات، هي دازت ساعة ونص، العسل ديالي راه قرب الطيب، مازال خصها شي شويه. نتوما مازال خصها واحد نص ساعة باش غنعرفوها طابت البنات. ان شاء الله باذن الله الحمد الكريم غيبان لنا. معليش، ملي غطيب انا غنزيدها واحد كاس ونص ما بين المزهر والماء الروبيني. غدير لنا الكشكوشه هنايا، غتكون الكشكوشه غليظة كبيرة وفي نفس اللون مذهبه. كشكوشه ما تبقناش هكا بيضة كما دابا هي. انا محضرة عليها البوطه باش طيب على خطره، باش ما يتبخرليش الماء والعسل مازال ما طابت. كنحضر عليها وكندير لها الغطايه. هانتوما هاد الكشكوشه اللي كتبان بيضة غنولي راه دايرين هنايا فقاعات صغيورين، غيوليو فقاعات كبارين وفي نفس الوقت مذهبين. خصنا نعرفوا العسل ديالنا طابت، والحامض يكون لا caramélisé، اللون ديالو مذهب. دابا راه باقي ان شاء الله مازال خصها واحد نص ساعه. ملي غنزيد الماء نتلاقى بكم. هانتوما البنات، هي دارت الكشكوشه، نتمنى تكون بان لكم. نزيد نقرب لكم الكاميرا اكثر. شفتوها؟ ما عندي الاضاءة شوية ناقصه، معليش. كشكوشه هي كتبان لكم فقاعات كبارين نفس الوقت مذهبين. دابا غنديروا لها الماء والمزهر. الطنجره غرقه، معليش. كاس العنبه، انا عندي هذا المزهر مقطر حليلو عامل البنات. شي شوية القرعة ملي كانت على سخونة بغاتي تحل. نديرش بزاف، غير 4 كاس ونكمل بالماء، لان هذا روح الزهر مجهد، ماشي تجينا الشبكي ديالنا العسل ديالنا تجينا مكسرة في الزهر ولا شي حاجة. هانتوما درت 4 كاس، نكملو بالماء. ضروري البنات ملي كنديروها المرحلة هذه نكبو نحيدو جانب. بسم الله. دابا نخليها تغلي وتعاود تيطيب هاد الماء ونطفي عليها، نخليها حتى الغد ليه. الا هي جاتني قاصحة غنزيدها الماء، كاس الماء اخر ونردها تغلي. جاتني هي هذيك في الطياب ديالها غنخليها مزيان، جاتني خفيفة ونزيد نردها تغلي. دابا المهم انا بانت لي طابت ان شاء الله باذن الله. نوريكم انا كي تنعرفها طيبة لان ماشي اول مرة كنطيبها. هانتوما هاد الكشكوشه غتكون مذهبه، وهادو كيوليو على هاد ال couleur هذا. مازال خصها شوية ونطفي عليها ان شاء الله باذن الله الحال ديالو. والعسل كنجربوها بحال هكا، نديرو شوية بحال هكا تبرد ونشوفوا القوام ديالها كي غيصبح. هكا شوية خلوه يبرد ونشوفوا القوام ديالها. انا ما درت فيها البنات لا زعفران شعره ولا حبوباتي، درت فيها عواد القرفه والحامض والتشين. ودابا ديزيت حتى شوية د المزهر صافي مع سكر سنيده والماء، كنخليوها حتى تاخذ اللون ديالها. اللي بغى يدير فيها الزعفران الشعرة كتجي رائعة في اللون، واللي ما توجدلوش زعفران شعره كيدير الضماد الزعفران الشعرة كيدير منها غير واحد شوية، غير واحد دقيقة. انا كنت تندير فيها العطريه ديال اللحم، هاد العام فضلت ما ندير فيها حتى حاجه، غير الحامض والتشين والمزهر والقرفه. صافي نخليها دابا تزيد واحد شوية ونتلاقى معكم ان شاء الله. نقدم لكم في الطبق ديال نوريكم كي رجع القوام ديالها ونشوف الساعة شحال دوزت لي من الوقت. هانتوما البنات عن قرب نقصت شوية ودرتو في الثلاجة برد. كنعليو العسل بحال هكا، نعرفوها هذا باش نعرفوها طابت هكا، باش شد الخيط على الطول ديال يقطعش، حيت كيبقى هو متصل تدخل الاناء اللي كنكبو به المعلقة ولا كيقطع. هي هذيك كنقول لي فيها الخطورة هذيك، صافي نعرف العسل ديالنا طابت. دابا ال couleur تبارك الله ما شاء الله غزال. شوفوا انتم هانتوما البنات، ها هي باش تعرفوها طابت. شفتوا تبارك الله كيدير رغوه كشكوشه غليظة فقاعات كبارين واللون كيتغلق وداك الحامض كيولي. انا قبيلة كان عندي التليفون معلي ما كانش يبان لي مزيان، انا قربته هانتوما هذا يولي هكا مكرمل. خدات مني البنات جوج سوايع، ان ماشي في كوكوط مزيره والكميه كبيرة. الكوكوط كتاخذ مننا 45 دقيقة، يعني ساعة الا ربع. الكوكوط هذه بلا كوكوط دات مني جوج سوايع وشوية، جوج سوايع وقسمين تقريبا هكا. كنحسب لها من بعد ما تبدا تغلي عاد نحسبوا الساعة. هانتوما ملي نولي الكشكوشه هكا مذهبه، نتمنى تكون بالكم. وهذا الحامض هكا مكرميلي لونه غالق مذهب. صافي العسل ديالنا طايبه، واللون ديال العسل هانتوما كتشوفوا كي ولات هانز اللون ديالها زوين. هي مازال ما بردت، المهم ملي تبرد غتعطي couleur كثر، مازال تقصح وتغلق. طبعا نطفي عليها باش ما تضيعليش. صافي نخليها تتقطع الغليه، نحيد منها هذا ملي تبرد شوية، نحيد منها هذا الحامض وعويضات القرفه، ونخليها تقرب تبرد، وندير فيها واحد المعلقة ديال الكليكوز ونخلطها مزيان ونطفي عليها ونخليها. اللي بغى يدير فيها المسكه حره يديرها، انا ما درت فيها المسكه حره، ندير لها غير معلقه ديال الكليكوز. مسكه حره دابا نديرها في الشباكيه داكشي المعسلات ديالي. ايوا صافي ديك الكليكوز كيعطيها اللمعان. انا سبق لي الكليكوز درت معاكم في الكعبة، درتو معاكم في ال finition الحلويات، كيخلي ال brillant في الحلوة هكا حتى في المعسلات. يلا تبارك الله عليكم، نتمنى الفيديو يلقاكم في تمام الصحة ان شاء الله. ملي غتبرد غنوريكم القوام ديالها وصافي نحبس الفيديو. ها انتم البنات، هذه هي المعلقة الكليكوز اللي غندير لها، هي هذه. غنهزها نديرها في الطنجره ديالي ديال العسل، ونبقى نخلطها حتى تذوب ونتلاقى معكم. هانتوما البنات معليش شدها بواحد اليد، ها المعلقة اللي درت فيها الكليكوز انا خلطها، نحيد المعلقة ونخلط بالمغرفه باش تخلط لي مزيان. نتمنى يكون ما درقتش الكاميرا بصبعاني. هانتوما نخلطوه الكليكوز مزيان تيندمج. الكليكوز ما كيعطي لا مذاق لا والو، غير ما كيضر ما والو، غير كينفع في اللمعة. هذا هو الدور ديالو، كيخلي الشباكيه ولا المعسلات مثلا البليغات ولا شي حاجة اللي درتي كيجي يعطينا داك اللمعة. هذا هو الدور ديالو. صافي اللي بغى يديرو يديرو، اللي بغى يكتفي عاد العسل هكاك بلاش داك الكليكوز يكتفي. وهذا حنا كنشاركو معكم كلشي، ما كنخبعو منكم والو. نتمنى يعجبكم هادشي اللي كنقدمو لكم، اللي كنشاركوه معكم. نتمنى ما تبخلوش علينا بال commentaire. وال partage، like، كلمة زوينة بحالكم، مشاهده الفيديو من الاول حتى التالي. وكنتمنى الفيديو يجبركم في تمام الصحة ان شاء الله باذن الله الحبيب الكريم. تنقول لكم فيديو اخر باذن الله والنبي رسول الله. الى اللقاء، مع السلامه. هانتوما البنات، القوام ديال العسل ديالنا من بعد ما طابت، انا نقصت شوية وبردت. شو هكا خصو يكون قاصح. مازال الصباح ان شاء الله تبرد وقصح اكثر. شو انا غير شوية نقصتو من الطنجره درتو هنايا. انا بغيت نحبس الفيديو ما نخليش حتى الصباح، نقصتك شوية برد باش نوريكم القوام ديالها وال couleur ديالها. وهي ها هي فين هي، تبارك الله كي دايرة. يلا بالصحة والراحه، نتلاقاو فيديو اخر ان شاء الله.